Bonjour à tous. Aujourd'hui, nous allons apprendre les pronoms relatifs simples, la deuxième partie avec dont. صباح الخير وصباح الخير لكم جميعا. اليوم سوف نتناول موضوع les pronoms relatifs simples، ضمائر الوصل البسيطة. la deuxième partie الجزء الثاني avec dont مع ضمير الوصل dont. إذا بشكل عام les pronoms relatifs qui, que ou dont permettent d'éviter une répétition. إذا بشكل عام ضمائر الأربعة، ضمائر الوصل البسيطة الأربعة التي هي qui, que و ou dont تسمح لنا d'éviter بتجنب une répétition، التكرار في الجملة. هذه هي الوظيفة الأولى. أما الوظيفة الثانية فهو مهمتها ربط جملتين بسيطتين لتكوين جملة معقدة نوعا ما. إذا موضوعنا لهذا اليوم هو دون، وهو موضوع مهم جدا، وقد أتيت لكم بمعلومات كثيرة جدا عنه وسوف أشرحها لكم هنا بالتفصيل. Le pronom relatif dont remplace un complément introduit par la préposition de. إذا ضمير الوصل dont remplace يحل محل un complément. ما معنى complément؟ هو تكملة الجملة الذي يأتي بعد حرف الجر de. إذا تكملة الجملة المقدمة بحرف جر de. إذا هناك أفعال كثيرة نستخدم معها de، وهناك أسماء نستخدم معها de، وهناك أيضا adjective وصفات نستخدم معها de. إذا مع كل هذه الأفعال والأسماء والصفات التي نستخدم معها de سوف نستخدم ضمير الوصل dont ولن نستخدم ضمير الوصل que. لماذا؟ لأن هناك حرف الجر de طبعا في الجزء الثاني من الجملة. سوف نشاهد هذا في الصفحة الثانية. إذا هنا مكتوب on utilise dont avec des verbes comme. نحن نستخدم dont مع الأفعال مثل parle de. عندما أستخدم parle de، je parle de، أتحدث عن. إذا هنا سوف أستخدم dont ولن أستخدم que. أو أقول se souvenir de، يتذكر، rêve de، يحلم، avoir peur de، يخاف من، avoir envie de، يتوقع إلى عمل أو يصبو إلى الحصول على شيء ما أو عمل ما، avoir envie de أو avoir besoin de، هو بحاجة إلى شيء ما. هذه الأفعال مع فعل avoir، وهناك أيضا أفعال مع فعل être. مثال على ذلك être satisfait de، مقتنع به أو راضي عن، être responsable de، مسؤول عن je suis responsable d'une famille، مثلا أنا مسؤول عن عائلة. أو مع الصفات أيضا نستخدم de، فنقول مثلا être fier de، ليكون فخورا به، être amoureux de، ليكون واقعا في حب شخص آخر. إذا être content de، ليكون سعيدا أو مسرورا به، وهذه هي الصفات. وأيضا ممكن أن نجد حرف الجر de مع أسماء، مثلا l'histoire de، قصة، مثلا l'histoire de ce roman، قصة هذا الرواية. ce roman اسم مذكر ليست مؤنث في اللغة الفرنسية، إذا نقول قصة هذا الرواية وليست هذه الرواية. la porte de، إذا باب، la porte مثلا la porte de la maison، إذا باب البيت. le nom de، اسم، مثلا le nom de l'auteur، اسم مؤلف مثلا. إذا ننتقل إلى الجزء الثاني لنرى شرحا أكثر توضيحا. وقبل أن نشرح هنا أود هنا أن أشكر الفنان المبدع عماد بدر من بلدة بغديد في سهل نينوى، وهذه اللوحة الفنية الجميلة جدا التي تمثل الموروث الشعبي في تحضير الخيوط لحياكة الملابس الشتوية. وعلى اليمين هنا هي والدتي المرحومة شمة،
وعلى يسارها هي خالتي مريم التي أتمنى لها كل الصحة والعافية. إذا موضوعنا هو les pronoms relatifs simples dont الجزء الثاني، ضمائر الوصل البسيطة الجزء الثاني مع dont. اختصارا للموضوع وتسهيلا للأمر، dont يمكن استخدامها في الحالات الثلاثة الواضحة أمامنا. أولا مثلا مع non plus de plus complément. إذا non plus de مثل ما قلنا قبل قليل، مثلا l'histoire de ولا la porte de، أو مع verbe de مثل ما قلنا أيضا parler de، avoir besoin de، أو مع فعل être responsable de، أو مع adjectif plus de plus complément. adjectif مثلا être fier de لكون فخورا به. ما هو الكومبليما؟ الكومبليما هو الذي يأتي ما بعد دو، وسوف نرى بالأمثلة ونشرحها بشكل جيد. لنأخذ numéro 1 مثالا عليه. إذا exemple j'ai acheté un roman. إذا أنا اشتريت رواية، أو ممكن أقول j'ai lu un roman، أنا قرأت رواية. الجملة الثانية l'histoire de ce roman est vraie. إذا l'histoire de ce roman، قصة هذا الرواية. يا شباب يعني هنا ce roman باللغة الفرنسية مذكر، لذلك علي أن أقول هذا الرواية l'histoire de ce roman. إذا قصة هذه الرواية est vraie، هي حقيقة. إذا قصة هذه الرواية حقيقة. إذا هنا عندنا جملتين. إذا هل استخدمنا دو؟ نعم استخدمنا l'histoire de non plus de. إذا هذا أول موضوع. هل عندنا هنا كومبليما؟ نعم عندنا كومبليما. ما هو الكومبليما؟ هو ما بعد دو ce roman. ثالثا هل عندنا كلمة أو اسما مكررا هنا في الجملتين؟ نعم هو roman ce roman. إذا ماذا علينا أن نفعل في هذه الجملة؟ سوف نحذف دو ونحذف ce ونحذف roman. إذا سوف نحذف دو بليس كومبليما. إذا سوف نحذف دو مع ce roman. لماذا نحذف ce roman؟ لأنه مكرر. لماذا سوف نحذفه أيضا للمرة الثانية؟ لأننا سوف نستخدم مكانه دون. إذا الحل سيكون j'ai acheté un roman. إذا في الجملة الأولى لا يوجد فيها أي تغيير بتاتا، التغيير يبدأ من دون. إذا j'ai acheté un roman dont l'histoire est vraie. إذا l'histoire est vraie، القصة حقيقية. إذا ماذا حصل هنا؟ نحن مسحنا de ce roman. إذا dont تساوي de ce roman التي تم مسحها ووضع بدلها dont. إذا الجواب أصبح j'ai acheté un roman dont l'histoire est vraie. أنا اشتريت الرواية التي قصتها حقيقية. إذا أنا اشتريت الرواية هو مذكر، ممكن أن نقول الذي قصته هي حقيقية. إذا j'ai acheté un roman dont l'histoire est vraie. إذا نحن dont باستخدام dont مسحنا de ومسحنا الكومبليما. de والكومبليما هو الاسم المكرر طبعا. نذهب إلى numéro 2 verbe plus 2 plus complément. نقول la musique est un sujet. On parle souvent de ce sujet. إذا la musique est un sujet. الموسيقى هي موضوع. إذا الموسيقى هي موضوع أو هي مادة للتحدث بها أو موضوع للتحدث بها. إذا la musique est un sujet. الجملة الثانية on parle souvent de. هل عندنا de؟ نعم. هل هي de جاءت مع اسم أم مع فعل؟ جاءت مع الفعل. إذا parle de. إذا لأن parle de و de موجودة فسوف نستخدم dont ولن نستخدم que. إذا on parle هو ضمير الشخصي الثالث للمفرد. ممكن هنا أن يعبر عن شخصي نفسيا، أنا أتحدث عن نفسي أو عن مجموعة من الناس، ولنقل هنا نحن نتحدث عن مجموعة من الأفراد.
on parle souvent de ce sujet. نحن نتحدث غالبا عن هذا الموضوع. ما هو الموضوع؟ هو la musique. إذن الجملة الثانية on parle souvent de sujet. عندنا parle de، إذن سوف نستخدم dont، وعندنا هنا الاسم المكرر un sujet مكرر هنا ك ce sujet. إذن سوف نحذف de و ce sujet، وسوف نضع مباشرة بعد الجملة الأولى هو dont. إذن الحل سيكون la musique est un sujet، الموسيقى هي موضوع dont on parle souvent، الذي نتحدث به أو التي نتحدث بها غالبا. إذن الموسيقى هي موضوع، الذي لو كنا هنا نعبر عن الموضوع سوف نقول الذي نتحدث به غالبا. إذن la musique est un sujet dont on parle souvent. إذن dont هنا حذفت de ce sujet، و ce sujet هو اسم مكرر علينا أن نحذفه باستخدام dont. لنذهب إلى le numéro 3 adjectif plus de plus complément. نقول مثلا l'auteur a dit succès، il est fier de ce succès. إذن l'auteur، من هو l'auteur؟ هو المؤلف. a إذن مشتق من فعل avoir، إذن بما معنى حصل، هو المؤلف il a. إذن l'auteur هو حصل على ماذا؟ du succès، حصل على النجاح. ما معنى دي هنا؟ من أين جاءت دي وليست de؟ هي أصلها de le succès. لماذا؟ لأن le succès هو اسم مذكر، النجاح اسم مذكر، ونحن في اللغة الفرنسية لا نكتب de le، وإنما نستخدم بدلها du succès. إذن l'auteur a du succès، المؤلف حصل على النجاح. il est fier de ce succès، هو فخور بهذا النجاح. لاحظوا قوة وجمالية الجملة الثانية، il est fier de ce succès، هو فخور بهذا النجاح. أو ممكن نقول je suis fier de ce succès. هل عندنا هنا في الجملة الثانية استخدمنا اسما أو فعلا أو adjectif مع de؟ نعم، الجواب نعم، fier de. إذن طالما استخدمنا أو موجود هنا fier de سوف نستخدم dont ولن نستخدم que. هل عندنا اسما أو كلمة مكررة في الجملة الثانية مكررة؟ نعم، ce succès. إذن سوف نحذف من الجملة الثانية de ce succès ونضع مباشرة بعد الجملة الأولى dont. إذن سيكون جوابنا l'auteur a dit succès dont il est fier. إذن l'auteur a du succès dont il est fier. إذن حذفنا de ce succès ووضعنا بدلها dont. إذن المؤلف حصل على النجاح الذي هو به فخورا dont il est fier. أتمنى لا يكون هذا الموضوع معقدا أمامكم، ولكن يمكن إعادته أو الاستماع إليه مرتين أو ثلاثة وسيكون بالتأكيد سهلا لكم. إذا أعجبكم هذا المحتوى أو هذا الفيديو أو هذه المادة أرجو أن تفعلوا لايك، وشكرا لكل من يعرف هذه القناة للآخرين، ودعوة أيضا لمن لم يشترك في القناة أن يشترك ويكون ضمن مجموعتنا. إذن إلى اللقاء في الفيديو القادم.